ده خط ال 100 تمام؟ ومعانا الكونسنتريشن بتاع نقطة واحد صح؟ معانا الكونسنتريشن بتاع نقطة واحد، الناس تركز عشان نخلص. معانا الكونسنتريشن بتاع نقطة واحد صح؟ اللي هو كام؟ 50%. اخش ب 50% كونسنتريشن اقطع درجة حرارة كام؟ 100 ولا 30؟ 30. يبقى دي النقطة بتاعت نقطة واحد، يبقى دي نقطة واحد بالنسبة لي. اخش اجيب الاتش بتاعتها يبقى دي اتش واحد. تاني انا عارف الكونسنتريشن بتاع المحلول وعارف درجة حرارته. اخش بالكونسنتريشن اقطع خط درجة الحرارة اجيب الاتش. طب لو احنا عايزين نفس الكلام بس بالنسبة لثلاثة، بالنسبة لنقطة 3 تمام؟ اتش 3 عشان اجيبها انا عارف الكونسنتريشن بتاع 3 اللي هو 66 و4 من 10، 66 و4 من 10%. تمام؟ طب 66 و4 من 10% اخش بيه اقطع عني خط 100 لان انا عارف ان المحلول ده عند درجة حرارة 100، النقطة 3 دي عند درجة حرارة 100. طيب اقطع الخط ده اجيب مين؟ اتش 3. زي ما قلنا احنا قلبين الارقام فدي فعندك هتلاقيها مسميها اتش 2. تمام؟ طيب جبنا اتش 1 واتش 3 ومعانا برضو اتش 4 واتش 5 واتش 2. كده معانا كل الاتشات في المساله. عايز اجيب الكيو كوندنسر. كيو كوندنسر هتساوي الماس فلو ريت اللي ماشي في الكوندنسر الاول ايه؟ اوميجا 2 صح؟ طيب والتغير في الانثالبي ما بين لما معدي الكوندنسر ها اتش ايه؟ اتش 4 ناقص 2. مين الاعلى؟ عشان احنا مش هتفرق معانا الاشاره. مين الاعلى؟ 2. يبقى اتش 2 ناقص اتش 4. تمام كده يا شباب؟ اتش 2 ناقص اتش 4 اطلع ساعتها كيو كوندنسر ودي حراره ايه؟ مطروده من الكوندنسر. عشان كده بقول لك مش فارقه الاشاره. شوف مين الاعلى والتحت كده لان انا عارف ان الكوندنسر انا بسحب منه حراره. طيب الكيو ايفابوريت انا عايز اجيب الكيو اللي في الايفابوريت بتساوي ايه؟ ايه الاوميجا اللي ماشي فيه او الماس فلو ريت اللي ماشي فيه؟ دبليو 2 برضه يبقى اوميجا 2 في ها اتش 5 ناقص اتش 4. تمام؟ معايا اتش 5 واتش 4 جبتهم من جدول الستيم اقدر اطلع الكيو ايفابوريتور. فاضل عندي ايه؟ كيو جنريتور وكيو ابسورب. اجيبهم ازاي دول بقى يا شباب؟ 5 1 المفروض ان انا عندي دلوقتي الطاقه اللي داخله ناقص الطاقه اللي خارجه هي بتساوي طاقه الجنريتور. طب ايه اللي داخل؟ لا معلش هو انا بضيف في الجنريتور ايه الاول؟ انا بضيف في الجنريتور حراره صح؟ بضيف في الجنريتور حراره. مجموع الطاقات اللي داخله زائد مجموع الطاقات اللي خارجه. انا بضيف اوميجا 1 في اتش 1 وكيو جنريتور واللي خارج اوميجا 3 في اتش 3 زائد اوميجا 2 في اتش 2. تعالى نكتب العلاقه دي. يبقى اوميجا 1 في اتش 1 ده اللي داخل زائد كيو جنريتور. تمام؟ الكلام ده بيساوي ايه؟ اوميجا 2 اتش 2 زائد اوميجا 3 اتش 3. تعالى نشوف ايه اللي معانا. معانا الاتشات حسبنا الاتشات بتاعت النقط كلها. معانا اتش 3 ومعانا اتش 1 واتش 2 واتش 3. طب معانا الاوميجا احنا حسبنا الماس فلو ريت بتاع كل نقطه. ايه المجهول الوحيد اللي في المعادله دي؟ كيو جنريتور. تعالى نعمل نفس الكلام على الابسورب. انا بطرد حراره من الابسورب اللي داخل زي ما قلنا برضه اللي داخل بيساوي اللي خارج. ايه اللي داخل هنا؟ اوميجا 3 في اتش 3 زائد ها اوميجا 5 اللي هي بتساوي اوميجا 2. طيب اوميجا 2 في اتش ايه؟ اتش 5. ايه اللي خارج؟ اوميجا 1 في اتش 1 زائد كيو ابسورب. نقدر نحسب من هنا ايه؟ كيو ابسورب. معانا كل الاوميجات وكل الاتشات نقدر نحسب الكيو ابسورب. بعد ما حسبنا الكيو ابسورب والكيو جنريتور اللي هو عايز السي او بي. السي او بي قلنا بتاع السيستم مستفاد كيو ايفابوريتور على كيو جنريتور. انا حسبت الاثنين اطلع السي او بي هيطلع 0.7 عشان بس نبقى شايفين الارقام. 0.736 رقم صغير جدا. تمام؟ ده اول مره نشوف سي او بي بالرقم ده. تمام؟ ده عيب من عيوب السايكل اللي هي الابسوربشن سايكل ان هي السي او بي بتاعها قليل. بس ميزتها ان انا عن طريق الحراره ما بدفعش اي شغل. شويه حراره لو انا جبت الحراره دي من السولار انرجي انا خدت حراره من الشمس وشغلت بقى السايكل دي مش خسران اي حاجه. ده انا جايب الحراره ببلاش. واخد بالك؟ لو انا عندي دوره ستيم
او عندي دوره جاز تربن، جاز تربن دي بيطلع منها اكزوست بدرجه حراره عاليه، ممكن اخد الحراره اللي فيها واشغل بيها دوره تكييف بدل ما اجيب كهرباء من بره. فهي دي الميزه بتاعتها، عيبها بس ان السيو بتاعها قليل، المفروض ان احنا نحاول نحسنه اكتر من كده. تمام؟ طيب في مقترح بقى، في مقترح ان احنا ممكن نحسن بالسايكل دي. ده الحاجه اللي احنا هنقولها مش هنحلها، بس روح احنا هنشرح ايه؟ ماشي. انا هقول لك بس هقول لك على الفكره علشان انا مفيش سكشن تاني، مش مفيش سكشن قبل الميد ترم تاني. تمام؟ فعشان ممكن يجيب المساله دي. يا عم هيجيبها، قال لي انا ممكن اديهم سكشن اونلاين، قصدي محاضره اونلاين الاسبوع الجاي. يا عم نعمل حسابنا مش خسرانين حاجه، مش هتاخد مننا دقيقه كنا زماننا خلصنا. بص يا رجاله، هو انا ده بضيف حراره فين؟ بضيف حراره فين؟ في الجنريتور. انا اقدر اعلي السي بي يعني انا اقلل ايه؟ الحراره اللي انا بضيفها في الجنريتور. طب اقلل الحراره اللي انا بضيفها في الجنريتور، مش انا لو قدرت بطريقه ما اسخن المحلول اللي راح للجنريتور يبقى انا كده قللت الحراره اللي بضيفها في الجنريتور؟ طب اسخن المحلول اللي جاي في الجنريتور ده ازاي؟ اعمل هيت اكسشينجر ما بين نقطه 3 ما بين نقطه 3 ونقطه 1، يعني اعمل هيت اكسشينجر في المنطقه دي. بص يعني الرسمه نزلناها معانا، بس المفروض ان ده هيت اكسشينجر. ادي نقطه 3 هنا، تطلع هنا نقول مثلا نقطه ايه؟ 7 6 وهنا دي نقطه 1 تطلع 7 مثلا. تمام؟ ايه اللي حصل بقى؟ انا عندي المحلول دوت بارد صح؟ طلع بدرجه حراره 30، بينما المحلول دوت طالع بايه؟ بدرجه حراره 100 صح؟ اعمل ايه؟ المحلول اللي بدرجه حراره 30 دوت لما يلمس المحلول اللي بدرجه حراره 100 اعمل هيت اكسشينج ما بينهم. 30 دوت يعني درجه حرارته سي مثلا هتبقى 50 مثلا صح؟ واللي ب 100 دوت هينزل درجه حرارته بدل ما هي 100 نقول مثلا سي هتنزل 30 رفعت 50 يعني 100 هتنزل مثلا 80 مثلا. يعني هي مش بالظبط مش بالارقام دي، هتلاقي المساله محلوله معاك بالارقام بالتفصيل. تمام؟ يبقى انا استخدمت الحراره اللي في المحلول اللي خارج من الجنريتور بان انا اسخن المحلول اللي رايح بالجنريتور. تمام؟ عشان اقلل كميه الحراره اللي بضيفها في الجنريتور. طب ايه الليميت بتاعي في الموضوع دوت؟ الليميت بتاعي في الموضوع دوت ان ما يحصلش كريستاليزيشن جوه الهيت اكسشينجر. يعني ايه ما يحصلش كريستاليزيشن جوه الهيت اكسشينجر؟ هو ايه اللي بيحصل هنا؟ انا دلوقتي درجه حراره السوليوشن، درجه حراره السوليوشن كانت عند درجه حراره كام؟ درجه حراره السوليوشن اللي خارج من الجنريتور كانت عند درجه حراره 100 صح؟ والكونسنتريشن بتاعها كام؟ 66.4 صح؟ طيب لو انا بدات اقلل درجه الحراره بتاعتها عند نفس الكونسنتريشن، وهنا جوه الهيت اكسشينجر الكونسنتريشن ما بيختلفش صح؟ لو انا قدرت اقلل درجه الحراره بتاعتها هوصل لفين؟ للكريستاليزيشن. انا مش عايز اخش جوه الكريستاليزيشن دي، فانا هقدر فعلا اقلل درجه الحراره بتاعتها عن طريق الهيت اكسشينجر بس ما اخشش جوه منطقه مين؟ كريستاليزيشن. يعني مثلا ان انا هقف عند النقطه دي. تمام؟ يبقى انا بعمل الحراره بجزء الحراره او فرق الاتش دوت هيسخن لي المحلول اللي ماشي هنا، فهضيف له كميه حراره اقل في الجنريتور. تمام؟ بس ما اقدرش ما اعملش هيت اكسشينج زياده بحيث ان انا اخش ايه؟ في منطقه الكريستاليزيشن. تمام؟ في مساله محلوله بالارقام على جزء الهيت اكسشينجر دوت هتلاقيها موجوده معاك، لو حاجه وقفت معاك بكلمك.